Bonjour عليكم، صباح الخير حبوباتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم نوضت معاكم ندير شوية الفطور وانا نخرج ذكر خوتي، ان شاء الله تكونوا bien. بداو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. طيبتو البارح في الليل d'accord خاوتي، طيبتو في الماء، انا طيبتو في الماء d'accord خاوتي، وانا نروح ندير له دروك البيض والفرينه d'accord، ندير له البيض والفرينه. دوك حندير له جوج هادوما ونرجع لكم d'accord خاوتي. وانا خوتي رجعت عندكم، يعني درت له الثوم والبيض d'accord الفرينة ومغرفه تاع la crème fraîche d'accord خاوتي، وانا حنضربو نضربو نضربو voilà نضربو bien، ومن بعد ندير الاخر هذا. اليوم نقليه، اليوم نقليه جاني على القليان والله، نطيبو نمدو هكاك زيد مانيش نديرو. كان كاين لحم، ما كانش اللحم كنديرو شوية جواز هكا باللحم ولا، فهمتو خاوتي. كان نديرو غير هنايا ونقليه غدوه، غدوه وقيله غير غدوه ان شاء الله نقضو، قريب نخلص ان شاء الله نروح نقضيه. نجيبو لحم، نجيبو واش بقى، نجيبو كاع واش كاين، كلش محسوب في الدار ما كانش d'accord خاوتي. نسيت الملح خاوتي، ما درتلوش بزاف ملاح، نسيت. انا طيبته البارح في الليل كي كنت مازال نسهر ما رقدتش d'accord خاوتي. Voilà يسخن الزيت هذاك، يسخن الزيت ونديرو d'accord خاوتي. حنوريكم بار كيفاش نديرو من بعد نرجع لكم ان شاء الله، parce que في بواحد اليد ما نقدرش، مشي تكسر لي، ما حبيتش يتكسر. يعني كون درتو هنايا direct الزيت يسخن خير ما نعاود. Voilà je fais l'assiette ici. القهوة تاعي مازال ما شربتهاش، نسخن الزيت برك. قلت لكم لازم زوج يدين. لازم زوج يدين. طيبتو بزاف خاوتي، c'est pour ça والله طيبتو بزاف. خليتو طاب حتى نشبع رايو d'accord خاوتي. راني نوري لكم هكايا شوية بعيد. انا ساعات نقدم يديا هكايا ومن بعد شوفوا، نقول لكم خاوتي سمحوا لي انا ندير بيدي d'accord خاوتي، باش هكا نغاول en même temps نرفد. Voilà خاوتي معليش les gants ما كانش، اختكم راني نظيفة راني مليحة. Voilà خاوتي هكا ما نطول عليكم، ما نطول عليكم نتوما، ما نطول عليا انايا d'accord خاوتي. Voilà ها مع البيض والثوم. ما وليتش ندير الفلفل كحل خاوتي، والله غير مرضني انا، ما نقدرلوش والله يا خاوتي، غير مرضني الفلفل الكحل. باش نقول لكم يعني عندي كولون خاوتي، عندي الكولون. درت فرينه خاوتي، voilà je fais la farine. Voilà هكايا يطيب بسم الله. شوف كيفاش جايل. يطيب بالعقل. جد ما نصورلكمش تباصه تاني. على بالكم 28 خاوتي، بالك ينحوا لي الاخر فيسبوك تاعي، ماشي فيسبوك، ينحوا لي les gigas يخلصوا. اعذروني خاوتي، على بها راني نطيب دروك. والله خاوتي غير ينحوها لي، راه غالب عليا. شوف خاوتي اللي بقى نديرو هكا ما نطيشوش. voilà voilà اختكم سالي، اختكم صالحه هنا في فرنسا خاوتي عيطوا لي صالي هنايا، الله غالب. هنا شحال نغطيه، شحال درتو numéro 6 بزاف ولا هكا خير، فهمتو خوتي؟ انا هنا في فرنسا يعيطوا لي صالي، لا غالب. لا غالب خوتي، والله غير يعيطوا لي صالي، لا غالب. نغلق نصوركم كاع الدنيا، الدنيا كاع تتصور. فريجيدير خالي، والله غير خالي خاوتي، لازم نقضي. شوفوا خالي فريجيدير تاعي، كاينه شوية كبده ومن بعد نزيد نطيبها. حبيت نوريكم هكايا انا شوية، هو بدا يطيب، نغطيه شوية هكا ونخليه. voilà خاوتي، وهادي نغسلها مع l'eau Javel bien sûr. وين نديرو في هذيك. اليوم نروح عند l'assistante obligé، عيطولي البارح ياك خاوتي، ما نحبش توسخ الكوشة تاعي. كل ما نطيب كل ما ندير لازم نعسها، لا ما نحب توسخ. نشعل شوية parce que طاب باش يتحمر. واش نرفد؟ نرفد هادية، وراهي هاديك، نرفدو بهذا. كيف هاديك المغرفه اللي عندها اليد وراهي؟ هاي راني لقيتها، نرفدهم بهادي. وين نديرهم؟ نديرهم هنايا خاوتي parce que بزاف لا يبارك. voilà نوري لكم كاع شوية شوية، فهمتوا؟ باش نغطيه هكا، باش نغطيه باش يطيب. نشوف الا بدا يحمر، حبيت باش الا بدا يحمر. وقيله هادية ماهيش تقلبو كاع، non كبيرة بزاف. voilà هاي على هادي درتهم مرسومات صغار هادوما، c'est pour ça خاوتي. voilà voilà لازم ننقص بزاف numéro 7، نديرو moins 3 déjà. هاو بدا يحمر خاوتي. voilà كنقولكم شحال عندي ما كليتوش هكايا بالزيت، ندير في الريجيم برك، الريجيم الريجيم الريجيم. والله يا خوتي قهرني، نديرو غير في الكوشة. هذا ما كان خوتي، شوفوا كيفاش جا لا يبارك. انا درتو بالزيت بلديه كما تقولوا نتوما، الزيت زيت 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 غالية 8 اورو. والله يا خوتي شريتو 8 اورو. parce que هو طاب، معليش يولي دقيقة حمر parce que طيبته انايا. دوك خاوتي نرجع القهوة تاعي العزيزه، هذه هي الصح. d'accord خاوتي، لازم ندير له هكايا باش يشرب لي هذاك الزيت. وانا كاين قارص ندير له قارص هكايا خاوتي. البارح الماكلة هذيك اللي درتها تاع البيض والاخر هذا كيسموه البيض وال thon، والله يا خاوتي غير حبه حبه الاخر اللي عصرتها فيه وما كليتهاش كاع، والله ما كليتها البطاطا هذيك والاخر كاع، والله ما كليتهم. على بالكم واش كليت البارح؟ الشربه جات بنينه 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 بنينه، جات غاية والله يا خاوتي، جات ما شاء الله. درت لها شوية زبدة، شوية la crème chantilly، la crème fraîche، وزدت لها الاخر يسمو جوج حبات فرماج. يا بنتي جات هايلة. انا هكاك ندير ساعات، ما نوري لكمش انا ساعات كي نجي نرقد ولا ما كانش عجزت الماكلة اخرى، الخبز ولا اخر هذه، ندير الشوربة ناكلها نرقد. ندير شوية الشوربة parce que انا ماشي كل نهار ناكل بزاف في النهار، ناكل trois fois في النهار، ال goûter و12 والعشاء، شغل مانيش كل دقيقة نروح ناكل. فهمتوا خاوتي انايا كيفاش راني ندير؟ دوك نزيد نقلبهم هكايا voilà يطيبوا parce que جاو شوية، مانيش عارفه هذه طابت مازال، حبيتش تكسر parce que نقصت الغاز، ما نحبهم يجيو حموره، انايا نحبهم. d'accord خاوتي الزيت البلدية، الزيت البلدية خاوتي. huit euros واش بقى في البلاد هادي؟ huit euros. نسيت خاوتي راهم دارونا الغاز البارح. والله العظيم نوري لكم خاوتي، شوفوا هم دارونا الغاز خلاص او يشعل. انا خفت ال rideau نتاعي، c'est pour ça درت هادية هكا باش ال rideau نتاعي ما يتنحرقش، ماهوش شاعل مليح مليح، هما يشعلوه هما يطفوه، على بالكم هما يشعلوه هما يطفوه خاوتي. ما تقدري تشعلي connectif، ما تقدري تشعليه نتيا، ما تقدري والو. هكا قلت له البابا البارح، قلت له بابا، قلت له شعلوا لك الغاز، انا نسيت بلي دارو هو عنده ال pavillon الله يبارك. كاني واش بنتي، قالني انا نكوماندي في داري ماشي هما. قلت له كيفاش؟ قالني انا نشعلو، قالني راني جبت واحد كاع ينيطوايه يسقموه، قالني نيطوايه ونسقموه، قالني ومن بعد ما نشعلوش اليوم، قالني ما نشعلوش في الشهر هذا، قالني رانا كاينه سخانه. قلت له بالك نجي نلقى البرد انايا الا جيت، قلت له انا بنبرد. يضحك والله العظيم يضحك، كان كي تجي نشعلهولك. هو بابا عنده pavillon الله يبارك في l'armement بعيدة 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 على باري. بكري كي كنا صغار كنا في ليون، نسكنو في ليون. ومن بعد يما الله يرحمها، من بعد بابا ولا بدل. ولا خاوتي ما نطولش عليكم، دوكي طيب نرجع ليكم. d'accord خاوتي راني بزاف هضرت معاكم. والقهوة تاعين، ونتمنى لكم اليوم سعيد ان شاء الله. وانا كيفاش نحب نشرب قهوة خاوتي كي الهزي، انا نشرب القهوة لازم نروح ن chambre تاعي، نحطها فوق la coiffeuse، نشرب بالعقل وندخل اليوتيوب وانا بالعقل، ومن بعد يوصل وقتي نلبس قشي ونخرج. ايمان نخليكم بسلامه خاوتي، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير ان شاء الله، يمدنا الصحة والهنا. باي باي.